السلام عليكم اعزائي عزيزاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دخل عليكم هذا رمضان بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله، كل ما كتمناو ويرفع علينا سيد ربي هذا الوباء ان شاء الله، ونرجعوا للحياه ديالنا العاديه. تقبل الله منا ومنكم، صيامكم مقبول ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم الوصفه ديال الشباكيه اللي حنايا شحال وسنتسناو امتى غادي نديروها. ايوا سهل سيدي ربي. اليوم جبت العسل، دونك غادي نوريكم الطريقه اللي غادي نصايبها بها. انا ما سناكلهاش بزاف، راه كيف ما قلت لكم في الفيديوهات السابقه ما عنديش بزاف مع الحلويات في رمضان، تناكلهم من غير رمضان، قبل ما يوصل ولا من بعد مني كيفوت، ولا في رمضان تناخذ غير حبه هكاك، غير الانسان تيحلي فمو وصافي. ايوا قلت غادي ندير واحد كميه قليله. هادشي علاش غادي نقدم لكم هاد الوصفه ديال الشباكيه اليوم بنص كيلو ديال الدكيك ديال الدقيق فقط. الوغ هنا عندنا نص كيلو ديال الدقيق باش بديت. ثاني حاجه 50 غرام ديال اللوز. الا كتعبروا بالكاس ديال العنبه غادي ديروا كاس الا ربع، كاس الا ربع ديال العنبه. غادي نحتاجوا الزنجلان 50 غرام حتى هو، وبكاس العنبه كاس الا ربع. غادي نحتاجوا المزهر، نص كاس عنبه ديال مزهر ما يعادل 75 مليلتر. غادي نحتاجوا المعلقه صغيره ديال الخل، غادي نحتاجوا كذلك الماء بارد مخلط مع شويه ديال الملون الغذائي. تناخذوا بالضبط 90 مليلتر تقريبا، انا عابراه بالكاس ديال العبار. غادي نحتاجوا نص معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلويات. غادي نحتاجوا كذلك، المهم انا راه كنوريكم المقادير هكايا حيت ما درت لا في غامكه لا والو، كنوريكم داكشي نيشان. غادي نحتاجوا معلقه صغيره ديال القرفه، وغادي نحتاجوا معلقه كبيره ديال النافع مطحون ومغربل، وغادي نحتاجوا الزيت والزبده. الزبده دايبه وخلطت معها الزيت. غادي نحتاجوا كاس الا ربع، خلطت درتو نص زبده ونص زيت. ها نتوما كيف ما كتشوفوا. ولا بغينا المقادير مضبوطه راه 110 مليلتر. المهم غادي نبداو على بركه الله. وحقه ونسيت، المهم هذا راه ضروري منه العسل بطبيعه الحال. انا شريته الحمد لله، لقيته ولي كان خاصني، والزيت ديال القليان. الحاجه اللي للاسف ما عسمالي اليوم ما متوفراش عندي، وهي الماكينه ديال الطحين. للاسف كنت دايره عواله باش نشريها هاد رمضان هذا، ولكن ما كتبش. المهم حيت انا مني طحنت سميتو الزنجلان بقى ليا حبيبات، انا ما بغيتوش يقطع ليا العجينه. الا خليناه بحال هكا ما مطحونش مزيان، العجينه ملي غنبداو نسرحوها ونرقوها غادي يقطعها لينا. دونك اش غادي ندير؟ جاتني واحد الفكره، غادي نشد هاد الزنجلان وغادي نطحنو
مع هاد كاس الا ربع ديال الزيت والزبده باش يتنيل مزيان، لانه الا كان معاه شي سائل غادي تطحن وغتنيل اكثر، وغادي ديك الساعه نضيفهم للخليط. انا غادي نقوم بهاد العمليه وغادي نرجع معكم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا راه طحنت هذاك السمسم يعني الزنجلان مع الزبده والزيت، وزدت عليه حتى ديك البودره ديال اللوز حتى هي باش داكشي كامل يتعجن ويتنيل شويه باش ما يجينيش هكا مرمل في العجينه. غادي نزيدو على هذا الشيء معلقه كبيره ديال النافع، هانتوما كيف ما كتشوفوا. غادي نزيدو معلقه صغيره ديال القرفه، غادي نزيدو نص ملعقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، وغادي نبداو هذا الشيء نخلطوا فيه هكا مع بعضياته حتى يطرمل لينا العجين. هاهي العجينه ديالنا دابا طرملات مزيان، والان غادي نضيف ليها اول حاجه معلقه صغيره ديال الخل، نصف كاس ديال المزهر، وغادي نخلطو وغنبداو نزيدو بشويه بشويه داك الخليط ديال الماء بارد مع الملون الغذائي الزعفران. هو اللي ما بغاش يدير الملون الغذائي يدير فيها حتى زغيبات ديال الزعفران الا موجودين في الدار، ويرقدهم بحال هكا في الماء حتى يعطيو اللون، ولا يقدر الانسان كاع يستغنى عليه نهائيا. فوالا حنا غادي نبقاو نزيدو بشويه بشويه حتى تنجمعوا هاد العجينه كامله. ها هي العجينه ديالنا صافي جمعناها، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه قاصحه. دابا غادي نبدا نقطع فيها طريفات، نقسمها باش نبغي ان شاء الله نسرحها بالمدلك. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا. فوالا غادي دابا ناخذ دوك الطريفات اللي قطعناهم وغادي نوريكم الطريقه كيفاش كندير لهم انا باش يرتاحوا. صافي وغادي نخليوها على جنب ترتاح. نزيدو ثاني هادي
صافي ها هما دابا كاع دوك الطيفات ديال العجينه ها هما عندنا مصايبين. غادي نديروهم دابا في هذاك الفيلم الغذائي، وغادي نخليهم يرتاحوا في الثلاجه لمده ارتاحت في الفريغو مده 30 دقيقه. دابا غادي نبدا وحده بوحده. هادو غادي نخليهم على جنب، وغادي نبدا هذه الاولى وغادي نبسطها بالماكينه. اللي ما عندوش هاد الماكينه هذه ماشي مشكل، هاد الماكينه ديال سباغيتي. واللي ما عندوش متاحش ليه الفرصه راه غير الدلاك راه كيقضي الغرض. انا كنستعمل هذه حيت كتسهل ليا الخدمه وكيكون داكشي سريع دغيا، كتسرع لينا. كنكسبوا الوقت في التحضير. فوالا دونك غادي ندير ليها نبسطها واحد شويه باش تدخل ليا بسهوله في الماكينه، نتوما كيف ما كتشوفوا. وغادي نبدا درتها في هاد الجهه هادي حيت هنا فين غادي نقدر نفيكسيها. فوالا هانتوما كتخرج العجينه. كنبدا غادا وكنرقق، كنبدا بالرقم 2 هو الاول. هانتوما شتي كيفاش خرجات. بديت بالرقم 2 وغادي نبقى نزيد جوج الارقام بجوج الارقام حتى نوصل للرقم 7. الا درتو الرقم في ساعه بديتو بالرقم رقيق ما غاديش تخرج لكم مزيان وغادي تقطع. هانتوما كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نديرها على 7. المهم هي راه كتبقى اذواق، كاين اللي كيبغيها رقيقه، كاين اللي كيبغيها بين وبين، كاين اللي كيبغيها شويه غليظه. كل واحد ويدير على حسب الذوق ديالو. بديت التشباك. المهم قبلوا على هذا الشيء حيت انايا مبتدئه، انا ماشي. المهم الشباكيه كيصايبها الواحد من العام يعني. المهم ماشي هو الشكل، هو المذاق. واخا انا عصبتني شويه حيت ديك التشبيكات هي اللي وحلت فيها ودرت ديك الطريقه مبسطه باش نقدر نغلب عليها. والمهم بعد المذاق راه جا مزيان، واخا ماشي درت داك التشباك ديال المحترفين. ومن هنا كنحيي كاع الناس سواء عيالات سواء رجال اللي يصايبوا هاد الحلويات. زعما تبارك الله عليهم، الله متعبه بزاف في التحضير ديالها. ولا ما رديتيش البال لاباط كتغلب عليك، والتشباك صعيب صراحه. المهم مره في العام الانسان كيشارك هادشي مع وليداتو. هانتوما كتشوفوا
بعض المرات ديك التشبيكه ما كتخرجش ليا، كيبقاو يتلاصقوا حتى كنحيدهم كنفارقهم على بعضياتهم. اليسا راه مساعداني. انا كنشبك وهي كتحط في اللاطه. غير باش ما تغلبش عليكم قصحوا العجينه البنات بزاف باش يلاه تجيكم هي هذيك. المهم احنا غاديين. هانتوما النتيجه الاخيره عندكم تقولوا لي شباكيتك خايبه. الشباكيه ديالنا كتقلى ونخليوها تقلى على خطرها. كنديروا على عافيه معتدله. ها هي في العسل، ها هي اليسا كدير ليها العسل. فوالا ها انتم البنات المبتدئات بحالي غير زعموا وديروها، جربوها، راه كتجي المذاق زوين، وان شاء الله نتوما تنجحوا كثار مني في التشباك. وتنقول لكم بالصحه والراحه والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.